السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في كويزين شهرزاد. اليوم ما شاء الله كما كنتم تشوفوا جبتكم وصفة تاع البراج ولا المطقبة. الوغ بسم الله المقادير. واش عندي لهنايا؟ عندي لهنايا 3 كيلو تاع سميد، 3 كيلو تاع سميد نوعية متوسطة. سميد يكون موين، لا سمول موين. عندي لهنايا 3 كيلات. انا درت هذا الغراف هذا تاع شوربه اللي عندنا كاع في الدار. ça m'a coûté 1 كيلو دو سمول. زدت لهنايا كيلو غير ربع تاع السمن وحنكملها بالزيت. لهنايا حندفق شويه الزيت تاعي، حندفقو على الغرفيات تاعي كما راكم تلاحظوا. بيان سور السمن تاعي كان دايب وبارد. واش حنزيد لهنايا؟ حنزيد لهنايا مغرف تاع القهوه تاع الملح. سمحوا لي راني شويه مريضه دونك j'arrive pas à parler mais bon normalement vous comprenez. وزدت لهنايا اون كويير تاع العسيله، اون كويير سوب تاع العسيله، مغرف كبيره تاع العسيله. انا ما ندير ني الحليب ني والو. نحافظ توجور على الوصفه التقليديه تاع البراج تاعنا. لهنايا نبدا نبسس مليح بيدي بهذه الطريقه اللي راكم تلاحظوا فيها في الصوره. نمسس مليح ونسي ندخل ليدام هذاك ندخلو في السميد تاعي. صافا مي بروندر يا ربي كاش 5 مينوت هكذاك وانا نبسس مليح ليدام تاعي. ملاحظه اوسي تقدروا فو رومبلاسي سا لا كويير المغرف الكبيره تاع العسيله تقدروا ترومبلاسيوها بالسكر اذا ما عندكمش في الدار العسيله. مي دو بريفيرونس ديروا العسيله هكذا تمد لها كيما نقولوا اون بيل كولور الوجه تاع البراج تاعنا. كما راكم تلاحظوا نبسسها مليح، نسي ندخل بيان ليدام تاعي. والسميد انا درت لا مارك تاع ماما، السميد اللي درت لا مارك تاع ماما. فوالا نقعد نبسس فيها بهذه الطريقه. قيس هكذاك كما قلت لكم، قيس 5 مينوت وانا نقعد ندخل مليح هذاك ليدام ما بين في السميد ما بين يديا. لهنا واش حندير؟ لهنا حكمت الكيلة تاع الماء حنكملها بشويه مزهر. نتوما تقدروا ديروا غير الماء اللي ما يحبش لو تاع المزهر. انايا نحب شويه لو تاع المزهر يجيني بنين مع التمر تاعي. فوالا ونبدا نشمخ في السميد تاعي بهذه الطريقه بلا ما نعجن. ندخلو غير بيدي ونلم بشويه الماء، نحطوه بشويه حتى كي يتلم لي مليح وتكون لي كتله كيما نقولوا نرفدو في يدي وما يتكسرش. بهذه الطريقه ما نعجنوش باش ما يجيناش العلك في السميد. نلموه بهذه الطريقه اللي راكم تلاحظوا فيها. نقعد نشمخ غير بشويه، نحط الماء بشويه وندخلو بيدي، ما نعجنوش او كونترير كما راكم تلاحظوا. شوفوا لهنايا راح ندير لكم انيسي. لهنايا شوفوا العجينه تاعي راهي تتشد كيما المقروط اون بو دير، هاي تتشد. لازم نسحق هذا القوام يكون في يدي. اني حنسيي في هذه لا فيديو نعطيكم كاع الطرق الصحيحه واسرار تاع النجاح البراج تاعنا. لهنايا نخليه يرتاح، راح نديرو عن طورشون ونخليه يرتاح. قيس ما نخدم الغرس تاعي. هاوليك الماء اللي قعد لي، مي هذا الماء نخليه دو كوتي تانيك باسكو من بعد رايح يشرب لنا السميد، رايح يشرب لنا الماء تاعنا. لهنايا حكمت الغرس تاعي نقيته بعد ما نقيته تري بيان. يعني هذا الغرس نوعيه جيده وهي اللي مرسوم فيه الغزاله. غرس يجي شيتو 200 دينار، 200 دينار لو كيلو. يعني الحق شوي تري ساتيسفات من هذا الغرس. مرسوم فيه غزاله بالدوغي هكذاك مي هايل.
انا عجبني بالبزاف. لهنايا درت له مغرف كبيره تاع السمن، عجنته مليح حتى كي ولا لي طري. ولهنايا راني نخدم فيه، بيان سور راح نشكلو دابور. لهنايا بعد ما شكلته بهذه الطريقه، يعني درتو دو كوتي حطيته فوق البابي كويسون. لهنا حنخدم السميد تاعي. شوفوا لهنا بعد ما ارتاح راهو شرب لي، شوفوا راهو يتكسر. لهنايا نقدر نزيد له الماء. الماء ما نزيدلوش كميه كبيره، مي باغ كونطخ باش نلمو راح نقسم العجينه تاعي على زوج ونشمخو غير بشويه ونلمو، باسكو راهو شرب لي هذاك الماء اللي حطيته مع الاول. راح نلمو بهذه الطريقه اللي راكم تشوفوا فيها. حطيت له شويه ماء ونقعد نحط له غير بشويه حتى كي تلم لي العجينه تاعي. ملاحظه اوسي الطبقه التحتانيه تاع السميد راح ندير وحده كبيره وحده صغيره عليها بشويه. شوفوا لهنايا بعد ما حطيته شمختو، لهنا شويه اون تران دو فير ان اسي هكذا راهو يتحكم مليح، على بالي بلي ماش راح يتفتت الباج تاعي، ماش راح يتفتت في الطاجين. حطيته فوق ان بابي كويسون واحد اخر. نتوما تقدروا لهنا تستعملوا ان ساشي يكون بروبر، باش هكذا تساعدكم العمليه باش تفتحوه ديريكتومون فيه. نحط بهذه الطريقه الغرس تاعي من الفوق، والعجينه اللي بقات لي تاع السميد راح نزيد لها شويه ما تاني، نزيد نعاود نشمخها شويه وجو في انكور انيسي وين يتحكم لي العجينه تاعي تتحكم لي في يدي. دوك نوريكم كيفاه. تماك نقدر نحط الغرس تاعي العجينه تاعي الثانيه من الفوق بهذه الطريقه اللي راح تشوفوا فيها. هاوليك راح نزيد بشويه الماء اوسي، نشمخ غير بيدي شويه وجو في انكور ان اسي بيدي كيما نقولوا. هاوليك لهنايا اي تحكمت لي مليح، شدت لي في يدي، دونك سي بون هكذا على بالي بالماء راح تفتح لي في الطاجين. بيان سور لهنايا حنشكلها بهذه الطريقه اللي راكم تلاحظوا فيها. زربت شويه لا فيديو باش هكذا تعرفوا كيفاش راح نفتحها من الفوق، وما خبيت عليكم والو راهي قدامكم. برك زربت شويه لا فيديو باش تعرفوا. و فوالا سورتو بوكو بلوس للمبتدئات. جينيرالمون يخافوا البراج كيفاش ينداروا، يخافوا يدا يكسلهم في الطاجين، يخافوا يدا ما يجيش شباب. تبعوا بك الطريقه على بلي حين تنجحوا فيها 100%. انا ما حبيتش ندير لكم هذوك تاع 4 كيلات ولا نزيد نخلط له الحليب ولا. جي غاردي توجور لونسيان روسيت تاعنا تاع جدودنا كيما نقولوا. دونك سي لا ميور. ما نحبش نبدل سورتو كي تكون اون روسيت هكذا تقليديه، ما نحبش نبدل لها لا روسيت تاعها نخليها كيما راهي. فوالا اذا كانوا شويه لي زاستوس بلوز او موان نحب نزيد بوتيتر تجي احسن، مي دو بريفيرونس خليو لا روسيت التقليديه تاع اي حاجه، تاع نيمبورط كال بلا تقليدي. نحب نقعد توجور في التقليدي، يا با ميو. خير ما نخلط له الحليب، انا شوي كونتر ندير لهم الحليب ولا يديروا على باليش، مي جو بريفير نقعد بالتقليدي والوصفه التقليديه والاصليه. لهنايا بعد ما جا بلاتي العجينه تاعي حنخدمها ونسقم لها السطح تاعها بالحلال. حنزيد اوسي تاني كان دوزيام بابي كويسون باسكو الحاله حتكبر. بيان سور باسكو تجي شوي اون تران دو لا بلاتير اوسي، دونك حتكبر الحاله دوك تشوفوا في لا فيديو. الوغ لهنايا بعد ما جلي بلاتي لهنايا نبدا نسخن الطاجين تاعي، نسخنو مليح. ومن بعد نقصلو النار. فوالا لهنايا راني نخدم بيان السطح تاعي باش يكون شباب هكذا على دو بابي كويسون. شوفوا السطح كيفاش راح يكون ما شاء الله. والطبقات يجونا دوك تشوفوهم في الصور كما شفتوهم في الصور.
الطبقات يجونا باينين فريمون باينين، باسكو خدمتهم مليح بهذه الطريقه. لهنا نبدا نقطع فيهم. شوفوا لهنايا كنت راني قطعت مع راح لي المقطع، مي بون. شوفوا لهنايا اني درتهم بالتساوي. اذا عندكم هذيك لاباغي، هذيك القطاعه تاع البراج اللي خرجت سبيسيال، قطعوا بها. اذا ما عندكمش، شوفوا باش تجيكم وحده قدامها وحده قد وحده بهذه الطريقه، هكذا باش يجونا كاع متساويين. اي سورتو بور المبتدئات، استعملوا من صبعتكم لا ميزور تاع صبعتكم، سي لا ميور فاصون اللي نقدروا نستعملوها باش يجونا كاع كيف كيف وعلى حبه. بيان سور لهنايا الاد دان كوت باك دان كوب بات باردون، سقمتهم مليح وحطيتهم فوق طاجين تاعي راهو سخون. البنات لهنايا بعد ما ملاحظه وسي لهنايا في الطياب، كي طيب لكم فريمون ما تقعدوش تقلبوا البراج، او كونترير طيبوهم مليح من التحت حتى كي يحمروا هكذا، يحمروا مليح باش تعاودوا تقلبوهم. ومن بعد عاد طيبوهم تاني كي دوزيام فوا، ماشي تقعدوا تطيبوهم تعاودوا تقلبوهم كل دقيقه، نو كونترير. طيبوهم من التحت دابور، طيبوهم مليح، ومن بعد عاودوا ومن بعد عاودوا قلبوهم وطيبوهم من الجهه الفوقانيه بلوتو تحتانيه. شوفوا لهنايا هاوليك القوام تاع الباج تاعي جاو تري تري بون. ننصحكم تسيو هذه الوصفه، على بالي راح تنجحوا فيها 100%. وش نقولكم بعثوا لي تطبيقات تاعكم في جروب كويزين شهرزاد في الفيسبوك، ولا في الانستغرام تاعي شهرزاد دون كويزين. وش نقولكم اوسي، الى اللقاء، الى وصفه جديده ان شاء الله، و... وتهلاو في روحتكم.